اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من ال projet ديالنا اللي هو ال RESTful API PHP. في الجزء السابق récupérينا قلنا les paramètres ديال ال URL ديالنا، فهي داك path URL هي هادي. هي الا جيتي لهنا ل php.net فهما زايدين هنا، قالك this function parses a URL and returns an associative array. فهادشي اللي شفنا، الاخر تاخد ال URL وكت retourner لنا واحد ال array اللي فيها ال component ديال داك ال URL سي. وهنايا هما ممكن تزيد ال component. فحنا هنا قلنا له هي ديك PHP URL path، هي كتحدد بها ال components اللي بغيتي ت récupérer. وهي هنايا كيقول لك ممكن ت récupérer يعني داك ال component، هما راه دايرين هنايا كت breaks، it's only breaks، يعني كتقسم كيما شفنا، كتقسم داك ال components into parts، كتقسمهم يعني الاجزاء، وانت داك الاجزاء ممكن تخدم بهم كما درنا حنايا هنايا. تي حنا فرقناهم بهذه، هي كتعطيهم لنا مقسومين بال slash، وحنا كنخدموا بداك ال slash هذيك اللي هضرنا عليها. هنا كنزيدو حنا هاد ال méthode اللي هي explode باش كنفرقوهم بال slash، كت retournerيهم من هنا على في ال array ديالنا وحنا كنخدموا بهم. فهي كاينه هنايا، يعني راه كاينه في ال docs الا بغيتي، كلشي راه كاين في ال docs، اي حاجه بغيتيها قلب غادي تطلع لك سمايه. المهم دابا بقى لنا ن testيو على قلنا ال segments. فقبل ما ن testيو كاين عاوتاني واحد الحاجه واحده اخرى، شنو هي؟ بحال هنا نقدروا نزيدو نقولوا break URL to parts. كاين واحد الحاجة اللي هي على حسب ال méthode. فال méthode دابا حنا هنايا فاش كنديرو مثلا، فاش كنمشيو لل events، فال méthode راه هي get، فهمتي؟ ال méthode هي get. وإلا مشينا كسميتو مثلا ال register، فاش غنزيدو ال register، ال user يتسجل ويدير ال login ديالو، فتما غادي تكون ال méthode اللي هي post، يعني كنصيفطو les données. فحنايا دابا خصنا ن testيو حتى على ال méthode واش get ولا post. وإلا بغيت ن tester على ال méthode كاين واحد الحاجة أخرى، كيما شفنا داك ال request URI، كاين واحد الحاجة أخرى في ال server سميتها request method، يعني ال méthode شنو هي، واش post ولا put ولا delete ولا get. فإلا جينا هنا actualiser، فهو ال méthode عندنا هي get. فهمتي؟ دابا حنايا غن testيو على هاد ال méthode هادي، الا كانت get عاد غادي ن récupérيو. فغادي نقول if request server request، لا، if server request method كتساوي لنا ال get، الا كانت كتساوي لنا ال get وعاد عندي empty. يعني شنو هو اللي empty؟ empty اللي هو ال segment اللي هو واحد. ال segment واحد هو فين كان عندنا ال events. ال segment واحد هو هذا اللي فيه دابا ال events. الا كان عندي empty، ما فيه والو، فين هي الحاله اللي غيكون ما فيه والو؟ هي فاش غندخل هنا localhost 300، يعني ال slash. في هذه الحاله هذه فهنا ما عندي حتى شي بارامتر. فهمتي؟ باش كنعرف انا بان ما عندي حتى شي بارامتر كن tester بهذه empty، هي خاوي ال index اللي هو واحد. الا ما كان عندي والو شنو غادي ندير هنايا؟ خصني ن récupérer. هنا غادي نخدمو بال event بكل بساطه. مازال واقيلا ما زدناش، مازال ما زدناش ال event هنايا، اذا غادي نزيدو ال event هنا. نحسبني راه زدناه. créer l'objet من la classe ديالنا كتساوي لنا new event controller، وغادي نخدمو بال events ديالنا اللي هو هذا، وغادي ن récupérيو ال events ديالنا. ال events ديالنا اللي كن récupérيوهم بال function اللي هي index. فهادي ملي يدخل ال user لل home page، يعني la page ديالنا اللي هي la page d'accueil، فغادي اول حاجه غادي نديروها هي غادي exécuter هاد ال function هذا، ونقدروا نزيدو exit هي صافي، يعني خرج بلا ما تزيد حتى شي حاجه اخرى. فإلا درنا actualiser فغيعطينا ال event ديالنا. فهو هنا كي tester بان انا راني في كي سميتو، بانني راني في الاخر في ال home page وما عندي حتى شي بارامتر من بعد. slash، فشنو غنريكوبري؟ غنريكوبريو ال events ديالنا كاملين. الا مشينا مثلا درنا دابا events، فهنايا غيتيستي، غيلقى بان ال events كاينه، يعني ال segment واحد ما خاويش، ماشي empty. في هاد الحالة هادي خصنا نتيستيو عليها حتى هي. غنقولو else if، الا كان عندنا ال request method كتساوي لنا get، وهاد ال segment واحد هذا ماشي empty، ماشي empty، هاد ال segment واحد هذا يكون كيساوي لنا events، في هاد الحالة هادي حتى هي غنريكوبيريو ال events. فإلا جيت دابا درت actualiser، غيريكوبيري لنا ال events، غيريكوبيريهم سواء كنا هنا او لا كنا هنايا، بجميع الحالات سي. ولكن الا جينا حنايا هنايا وقلنا بغيت انا نريكوبيري ال events ديال ال catégorie واحد، فهنايا هو لقى بان ال events كاينه، ولكني انا راه باغي ال catégorie واحد. علاش؟ هو كيريكوبيري لي ال events كاملين، فانا بغيت فاش تكون عندي هنا catégorie يكون عندي واحد، فبغيت يريتورني لي ال events غير ديال هاد ال catégorie اللي هو واحد، ما يريتورني ليش كلشي. دابا راه مافيشي لي كلشي. ففي هاد الحالة هادي خصنا عاوتاني نتيستيو هنا على ال catégorie وعلى هذا. خصنا هنايا في هاد فاش يكون عندنا كيساوي ال events، خص تكون عاوتاني empty segments اللي هو جوج، segment رقم جوج يكون فيه والو. ال segment رقم جوج هو هذا اللي فيه دابا ال catégorie، فخصو يكون خاوي. الا كان خاوي، في هاد الحالة هادي عاد سميتو عاد نافيشيو les catégories، عاد نافيشيو. فخصو يكون خاوي في هاد الحالة هادي عاد نافيشيو ال events كاملين. اما الا كان عامر هاد ال segment جوج اللي فيه دابا catégorie، فما يافيشيليش كاع ال events. فإلا درت دابا entrée، فما غيافيشي والو. علاش؟ لان هاد ال segment رقم جوج كاين، ال segment رقم جوج كاين. فإلا حيدتو درت ال events، غيافيشي لي هنا ال events، وإلا رجعت لهنا غيافيشي لي ال events ديالي. فهذا هو ال plan، غير باش ما تدوخش. نعاودو، قلنا كنتيستيو الا كانت عندنا get، كان get وهاد ال segment الاول، ال segment الاول هو هاد الطرف هذا الاول اللي فيه دابا event، ما عنديش، كنريكوبيري ال events ديالي كاملين. في الحالة الثانية هي عندي انا هاد ال event هذا، ها هو تيستات عليه، كاين هنايا، ها هو ريكوبيريت، ولكني خصني نتاكد بان ما تكونش عندي هنايا catégorie ولا شي حاجه، ماشي غير catégorie، من غير catégorie، مثلا event واحد، بغينا نريكوبيريو ال event رقم واحد، خص نتيستي عليها ما تكونش، تكون vide. هذاك هو الكود اللي كاين هنايا، وهاد empty segment جوج هذا، فخصو يكون خاوي داك ال partie هذيك ولا داك الجزء هذاك، خصو يكون خاوي من ال URL عاد ريكوبري لي ال events كاملين. اما الا كان داك الجزء هذاك عامر، فحنايا غادي اكزيكوتيو كود واحد اخر هو اللي غادي ندوزولو، هو اللي غندوزولو دابا حالا. فإلا بغينا نريكوبيريو دابا، الا بغينا نريكوبيريو ال event بال ID ديالو، فهمتي، خص تكون عندنا ال method كتساوي get، وال segment واحد ما غاديش نديرو له events، غنديرو له event، هي event واحد. هنايا غتكون عندنا، الا بغينا نريكوبيريو event واحد، غتكون عندنا event وال ID، فهمتي، ما غتكونش ب s، غتكون غير event واحد. فهنايا كنتيستي على ال event ديالي بانه على ال URL بانه كيساوي event، وبانه ال segment واحد، ال segment هنايا ال URL يكون فيه event، غير event بلا s، وبان ال segment رقم جوج يكون عندي، فهمتي، لان هنايا فاش غيكون عندي هنايا event ضروري ما خصني يكون ال ID، فهمتي. ما يمكنش هنايا يكون عندي غير event وانا نريكوبيري الاخر. فهنايا الا ما كانش ال ID، ما غادي نقولوا له بان هذا ال event اللي كتقلب عليه راه ما كاينش، فهمتي. ضروري ما خصك تزيد ال ID هنا. باش نفرضوا عليه انه يزيد ال ID، غنقولوا له isset segment رقم جوج، يعني ال segment رقم جوج خصو ضروري يكون. فهنايا الا كان، غادي نخدمو بال fonction اللي كتريكوبيري لنا ال events بال ID ديالو، اللي هي هاد show هادي. غنجيو هنا وغنديرو show وغادي نعطيوها ال ID. ال ID منين غادي نريكوبيريه؟ هو ال segment رقم ثلاثة. ال segment رقم ثلاثة هو اللي فيه ال ID. ال segment رقم 3 اللي هو هذا هو. فهذا ال zéro وهذا الواحد، لا راني غلطانة. اذا هنايا عندي الواحد كيساوي ال event، ال segment رقم 2 ماشي 3. داك 3 حتى نوصلو لل catégorie، رقم 2 هو اللي فيه ال ID. فهنايا ال zéro هو اللي فيه ال localhost، الواحد هو اللي فيه ال event، والجوج هو اللي فيه ال ID. اذا هنا غادي نخدمو بالجوج، غادي نخرجو في حالتنا. فدابا الا جينا درنا actualiser، ها هو رجع لي ال event ID ديالو رقم 2. الا جينا ودرنا هنا 1، ها هو 1. وإلا جيت حيدت هذا، ها هو قال لك error، the event you are looking for doesn't exist، فهمتي؟ وهذه مازال غنتيستيو عليها من بعد. هذه مثلا الا دخل هنا غير event مازال غنتيستيو عليها من بعد، هذاك غادي نديروها في ال else. وهنايا هو دابا نقدروا نتيستيو على ال URL ديالنا. مشينا لل home page كنافيشيو ال events كاملين، جينا لل events كاملين، جينا بغينا نافيشيو غير event واحد، ها هو event واحد. دابا بقى لنا غير نافيشيو ال events بال catégorie ديالهم. هادشي اللي غادي نديرو الجزء الجاي. فمازال عندنا الخدمه، مازال غادي نزيدو لعيبات اخرين اللي مازال غنتيستيو على بزاف ديال ال URLs اللي غادي نخدمو عليهم. ومهم الجزء الجاي نكملوه. عجبك هادشي j'aime، partager، t'abonner، اشترك، فرق، وزع، انشر باش انا نتنشر، ونتشوفو في الجزء القادم.